مرحبا صبايا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. رحب فيكم من جديد على قناتي. انا رولا ميك اب ارتست. صبايا، اليوم رح نعمل مع بعض هذا اللوك اللي انتم شايفينه. رح نستخدم باليت هدى بيوتي لايت لالوان البينك. رح نعمل هذا اللوك مع بعض. صبايا، بالنسبة للجداد معي، يا ريت تروحوا تشتركوا، تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم الفيديو أول ما بينزل على القناة، يوصلكم إشعار لنزول الفيديو. فيا ريت صبايا كمان لا تنسوا تعملوا لايك وتشاركوا الفيديو مع صديقاتكم. وهلأ صبايا خلينا نبلش مع بعض التوتوريال، يلا. بداية صبايا رح ارتب بشرة الموديل كالعادة. اول اشي بنعمل ترطيب للبشرة. الموديل كانت بشرتها شوية جافة وعندها شوية قشور، فعملت لها سكراب لبشرتها وبلشت هلأ بترطيب بشرتها. استخدمت اكسير الذهب لترطيب البشرة. هو اويل فيه فيتامينز وكتير مرطب ومغذي للبشرة وبنعم البشرة. وهلأ تركت الموديل ترطب بشرتها بحركة مساج للبشرة حتى تنشط الدورة الدموية في البشرة. وبعدين أخذت مرطب تاني، رطبت كريم مرطب عادي، رطبت البشرة لأنه لسه البشرة كانت شوي جافة، مع العلم إنه هي بشرتها دهنية، لكن حتى البشرة الدهنية ممكن تصير جافة. فمشان هيك دائما صبايا لجميع أنواع البشرة دائما بنصحكم إنكم ترطبوا بشرتكم حتى إيش ما كان نوع بشرتكم. وكل عادة صبايا بنبلش بالحواجب. رح نجيب صابونة بيرز، نحط عليها شوية فيكس بلاس أو مي وندعكها حتى ناخد الجل الموجود أو المادة الصابون، وندعك فيها حواجب الموديل. وبعدين بقلب الفرشاة زي ما انتم شايفين، بصير أضغط الشعر على الجلد عشان يلزق ويعطيني شكل سبايكي، يعطيني شكل حلو لما أعمل الحواجب. وهلا استخدمت جل سيفورا عشان أرسم الحواجب وأحددهم. مثل ما عودتكم صبايا إنه لما بنرسم الحواجب بنبدأ من وسط الحاجب وبنصير نرجع لورا لآخر الحاجب من الطرف، يعني من ورا بنحدد الحاجب وبنرسمه. والبقايا الخفيفة اللي بتكون بالفرشاي ممكن إنه نعمل الحاجب من قدام. وهلأ استخدمت كونسيلر من ماك فول كافريج عشان أحدد الحواجب وأوحد لون أو الجفنين. وباقي الكونسيلر اللي ضايل بالفرشاي حطيته تحت العين، غطيت الهالات تحت العين أو وحدت اللون لأنه ما عندها هالات، الصبية بشرتها ما شاء الله حلوة. وجبت بيوتي بلندر مرطبة عشان أسحب الكونسيلر الزايد وأطبطب في المكان. وهلأ استخدمت من ماك الهايلايتر، حطيته تحت الحاجب بالطريقة هاي.
وهلا استخدمت لوس باودر من لورا مارسيه، بودرة شفافة عشان أثبت فيها مكان ما حطيت الكونسيلر، لأنه ضروري هاي الخطوة صبايا، لأنه إذا ما ثبتي العين، جفن العين، ممكن إذا جيتي حطيتي آي شادو بشكل مباشر أو حطيتيه بطريقة غلط يبقع معك، يعمل معك بقع وما تقدري إلا ترجعي تمسحي وتنظفي. فهلأ أخدت كمان من باليت هودا بيوتي اللون اللي شفتوه، حطيته بكسرة العين على الجفن الثابت، وقعدت أدمجه لفوق ولا داخل العين، وأخدت اللون الأفتح حطيته بالطريقة هاي وفي مقدمة العين برضو. استخدمت كونسيلر ماك عشان أعمل مثل كت كريس للعين، عشان راح أحط شمر فوق الكونسيلر، راح أحط ظل أو آي شادو شمر راح أحطه فوق الكونسيلر. وهلأ راح أطبطب على الكونسيلر حتى أشيل الزايد منه. وهلأ جبت فرشاي مسطحة، رشيت عليها فيكس بلس، وأخدت من الآي شادو الشمر من نفس الباليت هودا بيوتي وحطيتها على العين. بعدين حسيت انه اللون ما كان كتير قوي معي بالفرشاي، يفضلك تحطي بالإصبع، رجعت حطيته وتقلته بالإصبع ودمجت الأطراف من فوق ومن تحت بفرشاي تانية، فرشاية دمج صغيرة أصغر، ورجعت حطيت برضو بالزاوية من اللون الغامق، وعملت دمج عشان ما يبين فيه حدود. وهلأ جبت قطنة مبللة من ميك اب ريموفر، نظفت تحت العين، نظفت البشرة، ورجعت رطبت كمان تحت العين، ورجعت حطيت الكونسيلر، حطيته يعني كبيس، لأنه الصبي مثل ما انتم شايفين ما عندها هالات، ما شاء الله بشرتها حلوة. وحطيت الفاونديشن بالطريقة هاي. وهلأ جبت فرشاية دمج للفاونديشن، دمجت الفاونديشن بالطريقة هاي مثل ما انتم شايفين. واخر اشي راح اجيب بيوتي بلندر مرتبة، اطبطب على كامل الوجه عشان يطلع معي الوجه مفلتر وما يكون عندي خطوط بالوجه ابدا. وهلا راح اعمل الكونتور، راح استخدم باليت ماك، هو كوريكتر وبرضه يعني باليت للكونتور. حطيت على جبهة الموديل، خلطت بين الدارك براون واللون الأورنج، حددت ملامحها مثل ما انتم شايفين بالطريقة هاي. وهلا رح احط بلاشر كريمي من نارس على الخدود مثل ما انتم شايفين، رح احط نقطة على نوزها، ورح احط نقطة على الجبهة ونقطة على الدقن. وهلا رح ادمج، طبعا ممكن ترشي فيكس بلس على البشرة او على الفرشاي، انا رشيت على الفرشاي وبلشت دمج. مثل ما عودتكم دائما انه الدمج دائما لفوق، يعني الخدود لفوق، الجبهة لفوق. أما بالنسبة للدمج الدقن، كالعادة دائما بندمج الفك تحت الفك، يعني الدمج بيكون تحت الفك، ودمجنا هون فوق الشفة والدقن والأنف. وهلأ رح أحط الكونتور الفاتح أو الهايلايتر بالطريقة هاي،
وأتركه شوي يجف بعدين أدمجه. هلا رح نبلش دمج تحت العين كالعادة صبايا. بنتركه شوي الكونسيلر وبنخلي الموديل أو الكاستمر أو الكلاينت ترفع عيونها لفوق، وببلش طبطبة شوي شوي، ما بسحب سحب، حتى إنه أنا بدي أخفي أو أغطي أو أفلتر تحت العين، فلازم إنه أطبطب طبطبة. وكمان برضو طبطبت على المناطق التانية في البيوتي بلندر كبيرة جبتها، ودمجت الهايلايتر أو الكونتور الفاتح. وهلأ هون أخدت لوس باودر كمية كتير قليلة، وبلشت إنه أعمل تثبيت للميك اب كله، وبالفرشاي بحاول إنه أشيل البودرة الزايدة. وهلأ هون حطيت بلشر من ماك، خلطته مع بلشر ميبلين، وأخدته بالفرشاي وبلشت دمج على الخدود. طبعا لما حطيت اللون لون ماكي كتير قوي، فطلع كتير اللون يعني قوي، فجبت فرشاية تانية للدمج عشان ما بدي الحدود تكون كتير واضحة بين الهايلايتر الغامق أو الكونتور الغامق والفاتح. وهلأ جبت البرونزر من ماك، استخدمته بالطريقة هاي. دائما كمان البرونزر بثبت فيه الكونتور الغامق. طبعا هلا انا حستخدم كل شيء باودر، رح اثبت الميك اب يعني في اي شيء باودر وعلى الجبهة. بنصير ندمج. طبعا احنا اخر اشي بعد ما احط انا هذا الباودر رح ادمج فرشة تانية، او برضو ممكن بنفس الفرشة اللي عم بستخدم فيها انه ادمج. وهلأ أخذت كمية من اللوز باودر أحطها تحت العين حتى إنه ما ينزل الآي شادو، لأنه رح أحط هلأ آي شادو تحت العين ما ينزل على الوجه ويخرب الوجه. فأخذت هلأ من اللون الغامق اللي استخدمته فوق بالعين، رح أحط منه تحت وأدمجه بالطريقة هاي. طبعا صبايا كتير مهم إنه إحنا ننظف تحت العين كل ما نعمل آي شادو للعين أو نرسم العين بآي شادو، إنه نحط لوس باودر وننظف ونرجع نحط كمان مرة. هون أنا ثبتت الأماكن الهايلايتر، يعني اللي فيها بدي أعمل فيها هايلايتر أو إضاءة تكون ثابتة، يعني اللون يكون ثابت معي ويطول. وبعدين رجعت هون دمجت اللون الغامق، رجعت أخدت اللون الفاتح حطيته على الطرف ودمجته بالطريقة هاي. هلأ رح أجيب فرشاية كبيرة وأنظف كامل الوجه من اللوس باودر بالطريقة هاي متل ما انتم شايفين. نظفته ودمجت الأنف بشكل يعني أفضل. حطيت الهايلايتر بإصبعي، بحب أحط الهايلايتر بإصبعي على الأنف وعلى فوق الشفة، وحطيت على تحت الدقن هايلايتر برضو، وعلى الخدود مثل ما انتم شايفين. طبعا رشيت فيكس بلس قبل ما أحط الهايلايتر. بعد ما بحط الهايلايتر صبايا بالفرشاية بحب كمان أدمجه بأصابعي، بحس إنه يعني بيطلع أحلى، بيتوزع أكتر. هلا هون استخدمت مسكرة حواجب، مسكرة الحواجب فيهم. رجعت عدلت على الهايلايتر أو الإضاءة تحت العين لأنه بتخف مع دمج الآي شادو. وجبت قلم من إسنس بيرسم الحواجب شعر شعر، هو آي لاينر لونه بني، بيجي 3 درجات أسود وبني غامق وبني متوسط، فأنا استخدمت البني تقريبا الغامق لأنه كان خالص اللون الفاتح. وهلأ استخدمت جليتر مائي بيعطي إضاءة أو بيعطي لمعة بين البينك البارد والفضي. وهلأ استخدمت مسكارة إسنس لوضع الرموش. أول إشي مسكرة الرموش وكبستهم، بعدين حطيت جل على
جلو على اللاشز أو الرموش وركبتهم بالطريقة هاي. هلأ حطيت بطن الشفايف من جوا لون الروج عشان أعمل مثل أومبري، ما بدي يكون اللون كتير بينك، بدنا إياه شوي يكون جلوي الشفايف. وهلأ استخدمت جلوس من استي لودر، هو اللون كان شوي وردي وفيه كتير هيك لمعة، كتير حلو. ورجعت حطيت تحت العين من الجل الجليتر. وهلأ بدي أنظف تحت العين عشان أفلتر تحت العين ويكون نظيف كتير. باخد بفرشاي شوية كومباكت باودر من ماك استخدمت، وخلطتها مع شوية اللوس باودر ونظفت تحت العين. هون أنا دمجت الرموش مع بعض، الرموش طبيعية مع الرموش الصناعية، بإني أضغط على الرموش وأثبتهم بالمسكارة مثل ما انتم شايفين. وهلأ حطيت داخل العين كحل كحل لونه بيج، وهيك بيكون انتهى اللوك صبايا. ان شاء الله يكون عجبكم يا رب. صبايا للي ما اشتركوا بالقناة يا ريت تروح تشتركوا بالقناة، ولا تنسوا تحطوا لي لايك وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم اي فيديو بينزل على القناة. استنوني صبايا فيديوهات قادمة ان شاء الله. هلأ بودعكم بقولكم باي باي.